السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الدرس هذا ان شاء الله غادي نشوفوا couleur، غيكون داكشي خفيف طريف. نشوفوا اول méthode اللي هي اللي اكثر شيوعا، كتستعمل بزاف، ماشي كتستعمل بزاف، تقريبا كتستعمل 99% باش دير les couleurs في ال texte، في ال paragraphe اللي بغيتي. donc كنجي لهنا وكندير color وكندير ال hexadécimal ونديرو مثلا شي عدد بحال هكا، 1 2 5 F. المهم نديرو entrée ويخرج لنا واحد ال couleur، ها هو random، وهذا couleur ديال H1، ها هو ال H1. ن sauvegarder، ها هو كيتبدل ال couleur. donc كاينين بزاف ديال الطرق باش تجبد هاد la valeur هادي وتزيد تبدلها. من الطرق ديالها هي كتجي لهنا وتقلب، كدير ال couleur اللي بغيتي، كدير مثلا بغيتي صفار، بغيتي حمار، وانت كتبدل. تجي مهم تخفو، ديرو بارد، ديرو كيما كيقولوا hot colors، cold colors. و اذا بغيتي مثلا ما تبدل عاوتاني، ما ديرش ال hexadécimal mais كدير ال RGB. برك هنايا هادو ما عرفنا ما قريناهمش. donc هنايا RGB، كنديرو هذا RGB، كنديرو عاوتاني اللي بغينا. donc مثلا بغيت تخدم بال hexa، كتجي هنا وتورك. بغيت تخدم بال RGB، تجي لهنا وتورك عليها. علاش عاوتاني كنديرو RGB؟ غنوريكم عاوتاني. مثلا درنا هنا hexa، ال hexadécimal، كنجي هنايا كنبغي ندوز هذا la valeur ديال transparent، غادي كترد ال couleur transparent، ولكن اذا جيتو تشوفوا ما واضحاش، حيت مثلا ممكن اذا جيتي لهنا راه تصايبها، ولكن مثلا اذا بغيتي واحد la valeur اللي هي باينه وهذا ماشي هاد 62 هادي، كتجي ال RGB. RGB ها هي، كتكون واحد la valeur اللي باينه من 0 حتى ل1. donc مثلا نديرو هاد ال couleur هذا اللي هو خضر ونديرو ليه هاد 0.6، واذا جينا نشوفو راه شويه نصح نزيدو، باش نزيدو نبينو، نديرو هنايا 0.1، او تقريبا بقى كاع كيبان، ولكن راه كاين. donc بالنسبه لهذا الفيديو ما خاصوش يكون طويل اصلا، حيت حاجه اللي نبينو فيها هي حاجه سهله، couleur. وغادي دير مثلا نديرو مثلا بحال دابا، اختارو مثلا هنا bleu، غندخلو ال bleu هنايا وغادي نبدلو هنايا، غتبدلنا la valeur RGB. مبغيناش la valeur RGB، بغينا hexadécimal، كنجيو هنايا كنديرو hexadécimal، كيعطينا عاوتاني hexadécimal la valeur. بالنسبه لينا بعض المرات كنحتاجو des couleurs لي بالنسبه لينا كنحتاجو des couleurs لي شويه شويه سميتو spécifique، color ها هما كاع les couleurs تقدر تاخذ منهم هي la valeur hexa ديالهم. ممكن غير حين تاخذ مثلا ال hexa، بغيتي تفتحهم، بغيتي تغلقهم، وصافي، هادشي اللي كاين. بالنسبه لهذا هاد الحلقه هادي، هاد ال couleur شي حاجه simple، كاين ال RGB، كاين ال hexa، وكاين transparence. اذا بغيتي تخدم transparence كنصح تحولوا ال RGB code باش تقدر تتحكم في ال transparence ديالك بطريقه، فهمتي، manuelle. هادشي اللي كاين.